Bon, نكملوا la deuxième partie. شفنا le premier point, le deuxième point pour une bonne intégration à la société française ou bien dans la société française. قلنا le premier point, il faut apprendre la langue française وهذيك تعرفها soit في l'entourage اللي راك عايش فيه avec des gens français ولا دير دي cours de français. سيرتو كاين الناس اللي ما عندهاش راهم باينين قلنا في لي سونتر ديبيرجمون ديرجونس اللي راهم الناس ساكنين في لي زوتيل راهم كاينين داخل دي سال سبيسيال باش يديروا لي كور تاع فرونسي. هذه ما تراطيهاش باسكو ليا هذا الشيء راهو تالي محتمد. هذا الشيء اللي راني نقول لكم عليه سي لي ديرني طون لي بريفي و لي زاجوان تاع لي بريفي راهم يتريتو لو دوسيي كيديروا لا كوميسيون يشوفوا اسكو هذا الانسان avec sa famille ولا هذا الانسان اللي راه عايش بروحه اسكو il s'intègre à la société oui ou non. نمشوا le troisième point. Troisième point, ne déprimez pas. Explorez votre ville. كيفاش ما تكونش une personne ولا تكونوا une famille isolée. من المحال الانسان يقدر يعيش وحده مالغري كاع لي ديفيكولتي malgré le خوف malgré le stress mais vous pouvez communiquer avec les gens avec les voisins. تقول لي كاين ناس محاسبين غدوه ان شاء الله كي يدير لا دوموند دو تيتر سيجور يديروا افيك لي بروف افيك لا بريزونس لا في كومون لي زونفون سكولاريزي. هذا ماشي كافي. توجور لازم يكون عندك ان دوسي سوليد كونفورم. لازم يكون عندك لو فوازيناج باسكو لو فوازيناج داك اللي راك تتكلم معاه سوا اللي راهو تتعامل معاه ولا انسان يسكن ابروكسيميتي راهو يقدر يدير لك ان سيرتيفيكا دو تيمواناج يكون ان تيموان بلي انت سيتي بون بيرسون. انت لا فامي تاعك سي فامي استخويت. هادي تعطي ليماج ليك انت دابور ليك انت ولا فامي تاعك لا ريليجيون تاعك الدين تاعك وتعطي لمحه على جميع المسلمين والعرب بصفه عامه. وحنا ماذا بينا هادو الناس تكون كيما هاك يكون عندنا دي زيكزومبل كيما هاك كي نروحو باش ديكوفري لا فيل وين راك ساكن لازم تكون تعرف لي سياج. قال هذا تريبيونال هذا لا ميري هذه لا بريفكتير هذا سو بريفكتير هذا لا موسكي هذا هنا لو سونتر دو لوازير قال هادو لي زاسوسياسيون. دونك ديكوفري هنا تولي تكون عندك ان بون كونيسونس على لا فيل تاعك ولا لو كارتي تاعك ولا على لو فيلاج اللي تكن فيه. لو كاتريام بوين faites des activités autant que des parents. اذا ما كنت خدام تقدر تبروفيتي في بوندون لي ويكاند. رانا نهضروا على الاب بور لا مامون لا غالب الا كان عندها تربي ولا كان عندها شغالات مع ولد صغير ما تقدرش. مي انت اوتون كو ان بير ولا ان بيرسون اللي راك عايش وحدك في دي زاكتيفيتي سيرتو راهم احنا دوك شكون اللي راه المويان داج اللي راه يدخل دروك اون اوروب سيرتو لفرنسا هما لي جان. ايفيتي ايفيتي الجمايع ايفيتي لا فريكونطاسيون تاع البلاد مع البلاد هذيك ما كاش منها. راهي عندك هنا عندك ان نوفو انتوراج ديكوفري ربي سبحانه وتعالى لك فرصه ما تضيعهاش. كيفاش نديرو هادو لي زاكتيفيتي كومون فيغ لي زاكتيفيتي تقدر تانسكري في لو كلوب كولتوريل. كاين الناس اللي عندهم ان طالون ان دون تاع لو ديسان. كاين الناس اللي عندهم لا ليكتور يقدر يبارتيسيبي ولا يقدر يدير اديرون في بيبليوتيك. تقدر دير مع ان كلوب سبورتيف. كاين الحمد لله كاين دي زاتليت كاين دي سبورتيف ونعرفوا باللي الشباب تاعنا يبغي سبور وسبورتيف والحمد لله. هادو هنا لي زاكتيفيتي باش ديرهم كوم ان بير ولا انت خويا انسان اللي راك عايش وحدك طونك راه عندك جان وراه قدامك الدنيا ما تراطيش. فيت لي زاكتيفيتي ا فو زونفون. ولدك يقرا راه في لو جيتي تاعو راه في ليكول تاعو راه مام يدير ان بروغرام عنده ان بروغرام ريش
باسكو لياه ما كاش اللي يكذب عليكم يقول لكم اون فرونس ما كاين والو ما كاين ديك، نو مليحه فرنسا، مليحه في كل شيء مالغري لي مومون ديفيسيل، مي مليحه. الولد عائلات هكا كاين دي فامي اترونجير يبحثوا لي شاك اني شاك سيزون يوصلوا يدخل يقرا. هذه ما تلقاهاش في بلدان اخرى، والله ما تلقاها في بلدان اخرى. لا سكولاريزاسيون دي زونفون تدخل لو موا جونفيي تانسكري، لو موا سبتمبر تانسكري، لو موا دكتوبر تانسكري، لو موا مارس تانسكري، لو موا دكتوبر. يا خويا الوقت اللي تدخل فيه يديروا لك لا سكولاريزاسيون دي زونفون، جوست تكون عندك ان سيرتيفيكا ديبرجومون. وين تلقاها هذه؟ في البلاد ولا ما تلقاها؟ ولدك ياكل في لا كونتين، عنده يكون عنده بروغرام، ان بروغرام اللي يتبع فيه لو بروغرام دو لونسينيومون، حاجه عظيمه ما شاء الله. تزيد تشغل ولدك، تقدر تانسكري له في لو كلوب، في لي زيكيب سبورتيف. قال ولدك تعرف باللي يبغي لا ناتاسيون ديرو في لا ناتاسيون، يبغي الفوتبول ديرو فوتبول، يبغي الهون ديرو الهون، ديرو فولي. راهم كاين بليزيور اكتيفيتي سبورتيف. هذه هي سكوليه العقل السليم في الجسم السليم. امور ما تخلوهاش تخرج من يديكم. باسكو ليا الناس قلتها ونعاودها باللي لا سوسيتي فرونسيز ولا المجتمع الفرنسي داي على لي جينيراسيون القدام. حنا ماذا بينا نبدلوا عن طريق الظروف اللي اليوم راهي تريتو فيها الدوسي اللي كانت لازم علينا، واجب علينا باش نبدلوا ونعرفوا واش نديروا الطرق باش ندوا الوراقي. كانوا يدوا علينا ومازال لحد الان. مي ان شاء الله باذن الله بعد هذا الفيديو هذا النشر ان شاء الله اللي يكون داين علينا نظره باللي الولد العربي سوا ديلير او بيان رابر او بيان جوار. مي حنا شنو نقولوا لهم؟ باللي ولادنا تربيه تاع ولادنا ما تفوتش، سا سباس با انيكمون بار سي شوز. نبينوا لهم، لازم نبينوا لهم باللي حنا ولادنا مش رايحين يتربوا على هذا الشيء. يقدروا يدخلوا الليسي، يديروا الباك، يروحوا لي زونيفرسيتي بور ويولوا دي دكتور دي كادر سوبيريور. وكاينين الحمد لله راهم كاينين بزاف لي طالون، راهم كاين بزاف لي بيرسوناليتي اون فرونس. كاين اللي خرج صايي هرب من فرنسا راه في الانجليز وكان في الامريك كوم ان دكتور. كاين بزاف تبعوا تعرفوا. الانسان اللي يتبع يعرف. ما خلوش هذيك النظره تاعك كيما كانوا قلنا لي زالجيريان عايشين في مارسيل وفي باري في لي بيدونفيل، في لي سيكونتين ولي سواسونتين كانوا عايشين في لي بيدونفيل. عاود ارجع شوف التاريخ تشوف كيفاه كانوا جدودنا كانوا عايشين هنا يخدموا غير الخدمه وقدام. عنده اوتوريزاسيون دو ترافاي جابوه من البلاد غير الخدمه وقدام 24 سور 24. ما عنده وقت باش يقرا، ما عنده وقت باش يقري ولادو ني والو. كون ما يديروش عليه ان اوبليغاسيون باش يقري ولادو ما يقريهمش. دونك ما نتبعوش لي زونسيان جينيراسيون. حنا توجور نمشو اون افون. كملنا مع لي دو بوين هادو، نروحو لو سانكيام بوين. لو سانكيام بوين كاين كيما لا ديرنيير فوا سامدي هذا اللي فات كانت في باري. الناس اللي راهي ساكنه في باري يقولوكم كانوا دايرين حمله تطوعيه بور لو نيتواياج. كانوا رايحين الناس تنيتواي، الناس تانسكري سير لو نت. دوماج لا غالبا انا جيتي اوكيبي، سينو كنت رايح ندير لكم هذا كنت رايح نهضر على لاكتواليتي شراكم رايحين ديروا. كان توصل تانسكري بار انترنت في لا ميري تاع باري لو جور دو سامدي ماتان، يعطولك ان باج، يعطولك لو دوسار وتخدم معاهم في لو نيتواياج. هذا سي ان بوين بلوس. غدوه ان شاء الله كي يجي لو مير انت راك دافع قال لو بريفي يشوف بون il a déjà participé au nettoyage de la ville de Paris. هنا راهو عندك نقطه اضافيه. ما تقعدش في الدار وما تروحش القهوه، روح ساهم في هادو لي كوليكت هادو، ساهم فيهم. شكون راك رايح تسيبهم. نزيدو نكملو لي زاكتيفيتي. هنا هذا الشيء اللي كنا نهضروا عليه سي اسيستي او بيان ا دي مانيفيستاسيون كولتوريل لوكال. الفيلاج تاعك ولا لا فيل وين راك ساكن دار تظاهره ثقافيه رياضيه، ان تورنوا دار
ان كونكور ما تحشمش، شارك مام سون بابي. علاه؟ بريميرمون راك دير لي كونتاكت، دوزيامون راك تدي دي سيرتيفيكات دي زاتيستاسيون اللي يعاونوك تقول لي كلشي كونكريت، كلشي ملموس. ماشي نهضروا على دراهم، على لي زاتيستاسيون كلشي ملموس. كي تدي ديك الورقه، الورقه هذيك راك تبان باللي انت راك شاركت في الدوره الفلانيه ولا في المسابقه الفلانيه ولا في التظاهره الفلانيه. با فوالا، هادو هما لي مانيفيستاسيون، التظاهرات الرياضيه الثقافيه. ميم اون بليس ديكوفري لي تراديسيون لي كونتيم، عادات وتقاليد تاع هذا لو فيلاج اللي راك عايش فيه. باسكو راكم تعرفوا باللي كاين السود ماشي كيما النور، وماشي كيما لو سونتر كيما إل دو فرانس، ولا لاست ماشي كيما الويست. مام راه كاين ميلونج غاس، راهم كاينين بزاف لي راس، كاين راهم توت لي غاس. كاين لي شينوا، كاين لي زاراب، كاين لي جيتون، كاين كل واحد ولي كونتيم ولي تراديسيون تاعو. وانت مادام راك عايش في لو سونتر هذاك ولا لو ميليو هذاك، دونك il faudra s'intégrer، لازم تندمج. خلينا من الامورات تاع قال انا شندير هذيك وانا خلينا وانا. وقول لكم حاجه خوتي، اللي ما يديرش هادو الامورات ما غاديش يدي وراقيه تاع لادميسيون اكسيبسيونيل. يقول لك انا رحت ماغازان وعندي اون بروف، ماغازان اون بروف وشريت لولدك ولا شريت لروحك، شكون اللي يهمو هذا الشيء؟ شوف لا كاليتي دي بروف، شوف النوعيه تاع الاثباتات. انت لي فاكتور دي الكتريسيتي و تيليفون فيكس والانترنت هادو والباي د لوكاسيون كاع الناس تقدر ديرها. اسكو نهار انت ريحت مع راسك قلت انا نروح ندير دي زور دو بينيفولا في لي زاسوسياسيون هومانيتير، كيما تروح وتشقى وتروح تجيب ديك الماكله وتعاون روحك بديك اللبسه، بوركوا با ما تمدلهمش؟ باسكو هما راهم يساكريفو وراهم ديرنييرمون كيما تعرفوا على بالي مش سي با الناس على بالها ولا لا، راهم دايرين لا فيرميتور دو غيشي دوفون لي زيترونجي، راهم في لي بريفيكتير، راهم لي زاجون دي غيشي راهم مبلعين الابواب على الناس، ماهمش يستقبلوا الناس بطريقه غير قانونيه. هذا الشيء رانا رايحين نتحدثوا عليه. دوك نزيدو نكملوا لا كونتينيتي ان شاء الله باذن الله، ونزيدو نشوفوا لي بروف، ونزيدو نشوفوا امورات اللي تخليكم يكون عندكم ان بورسونتاج او بيان ان غران بورسونتاج بور افوار لي بابيي. دونك نتلاقوا خوتي.